لخليل ولكل الرموز ولكل المعتقلين ولكل ضحايا التعذيب، نقول سل عن جبين الحر كل لساني، سل عن جبين الحر كل لساني، واقرأ من الصبر الجميل بياني، وارمق جراحي والقيود وأدمعي لترى مخاض ولادة الأوطان. أنا من أطل النصر منه مصبحا بالثائرين على مدى الأزمان، وبه تبخر كيد كل مناصب للحب والإنسان خيط دخاني، وتجدد الأمل الجميل بموطن يمشي عليه العدل باطمئنان. أنا من تخرم بالرصاص لأنه قد قال لا للحقد والطغيان، وعظامه قد كسرت بهراوة جهلاء في يد غادر وجبان. أعلى البيوت وفي الشوارع قصتي تحكى وتكتب داخل القضبان. حسبوا بتعذيبي وسجن ملامحي سأتيه في بحر من النسيان. حسبوا وما علموا بأن مواجعي بركان شعب دائم الغليان. تفضل أحمد. ارفع جبينك في الدجى قنديلا، ارفع جبينك في الدجى قنديلا، إذ كنت للشعب العزيز خليلا. ارفع جبينك في الدجى قنديلا، إذ كنت للشعب العزيز خليلا، كل الورود على يديك تظاهرت أخذتك عطرا للسلام جميلا، حملتك في وجه الزمان مطالبا وطنية لا تقبل التأجيلا. كل الورود إلى لقاك تشوقت وتبتلت بصمودها تبتيلا. ها أنت مثل الليث بين عرينه تأبى بأن تقضي الحياة ذليلا، وزئير صوتك بالإباء يهزهم بعزيمة لا تعرف التحويل. لم يصبروا أن يسمعوك معارضا تروي الحقيقة بكرة وأصيلا، لم يستطيعوا أن يكون لبطشهم خصم يفصل جورهم تفصيلا، لم يقدروا أن ينصتوا لمقاوم يعطي لمشكلة البلاد حلولا، لا يجرؤون بأن يكون رئيسهم يوما أمام فساده مسؤولا. معكم يا سجناء. لم يستطيعوا أن يكون لبطشهم خصم يفصل جورهم تفصيلا، لم يصبروا أن يسمعوك معارضا
تروي الحقيقة بكرة وأصيلا، لم يقدروا أن ينصتوا لمقاوم يعطي لمشكلة البلاد حلولا، لا يجرؤون بأن يكون رئيسهم يوما أمام فساده مسؤولا، لا يفهمون الله فردا وحده من ليس يقبل في الزمان رحيلا. متوهمون أيا خليل، متوهمون أيا خليل بأنهم سجنوك لما أوثقوا التكبيلا، هم يحلمون بأن تكمم صرخة للأرض أخرجها التراب نخيلا، ومخرفون وقد أرادوا شعبهم مثل الخراف مقيدا وذليلا، هيهات يا ابن النخل أن تعطي لهم بيد فقد ظلوا هناك سبيلا، وبقيت أنت لجرح شعبك حاملا أملا وصبحا واعدا وصهيلا، وسينتهي الزمن الخراب بصبرنا ونقيم بحرين السلام بديلا، وسينتهي الزمن الخراب بصبرنا ونقيم بحرين السلام بديلا. الحر تعرف عزمه أقياده، الحر تعرف عزمه أقياده، ويخاف صمت أنينه جلاده. لا السجن يثني من إباه عزيمة، ويصوغ عزة عيشه استشهاده. امرر على الأحباب ذات تلهف يا موطنا سجنت به آساده. قف قف للمشيمع حيث درب صمودنا، قد دلنا يوما عليه فؤاده. وامرر على المحفوظ شيخ ثباتنا، ويحويك رغم الاضطهاد وداده. وأبو شريف حيث يغزل عزمنا، ويقودنا نحو الجهاد جهاده. ونبيل صوت الشعب خير مناضل، بالنفس ضحى كي تصان بلاده. عبد الوهاب يصوغ عقد لآلئ، وعلى البلاد يلفه مقداده. قف للمشيمع حيث درب صمودنا، قد دلنا يوما عليه فؤاده. وامرر على المحفوظ شيخ ثباتنا، يحويك رغم الاضطهاد وداده. وأبو شريف حيث يغزل عزمنا، ويقودنا نحو الجهاد جهاده. ونبيل صوت الشعب خير مناضل، بالنفس ضحى كي تصان بلاده. عبد الوهاب يصوغ عقد لآلئ، وعلى البلاد يلفه مقداده. يا موطنا بجراحه عد الأسى، حتى تعطل
طلب الأسى عداده. لا لن يطول القيد، لا لن يطول القيد حول أكفنا، والشعب إصرار الغيارى زاده. ميعاد هذا النصر نحن نصوغه، والنصر يعلم أننا ميعاده. هذه الجزيرة في دمي تتمدد، منها ولدت ومن فؤادي تولد. أقمارها الشهداء حين أعدهم، والعشق عشق واحد متعدد. لا تسألوني كيف يرسم سلما منه المشاعر للقصيدة تصعد. هو ذلك العشق الذي بضفافه الغائبون مع الحضور توحدوا. وطني يطول بنا الطريق، وكلما طالت مسافات الحنين نؤكد أننا على كل المسافات التي ظلت تواجهنا هنا نتمرد. قل للجراح إذا رأيت جراحنا، والملح فوق جباهنا يتفصد، أن الصباح يكون أجمل عندما نشتاق للناس الذين استشهدوا. قل للجراح إذا رأيت جراحنا، والملح فوق جباهنا يتفصد، أن الصباح يكون أجمل عندما نشتاق للناس الذين استشهدوا. وإذا نظرت إلى الخلود فإننا نفنى جميعا والشهيد مخلد. يا أيها الوطن الكبير بأهله، من جرعة الآلام كم نتكبد. في العمق تجرحنا السهام، وقلبنا قلب على آلامه متعود. يلتم في أقصى المواقف شملنا، ومن الحسين وأخته نتزود. هذا الحسين وحبه بقلوبنا منذ الولادة راسخ متأبد. يمضي الزمان بنا ويبقى ذكره فينا سماء غيثها يتجدد. إن الشهيد رسالة لا تنتهي أبدا، ويبقى صوتها يتردد. كلماته الخضراء قد زرعت على هذا التراب بأحرف تتورد، والأرض تعرف أن نهر دمائه يغلي، فثورة دمه لا تبرد. ما زال ينشد مفردات إبائه، وإليه يصغي الكون ساعة ينشد. أيهددون النور بالإطفاء، ومنابر الإرشاد بالإلغاء. أيحاربون الله في أحكامه سفها بلا خوف وأي حياء، ويكابرون بمكرهم وكأنما ما عاد للإسلام من أبنائي. إن حاولوا وتهوروا وتجرؤوا، فالدين أغلى من دم الأحياء. وهنا التراب ومن عليه وما به، حتى القيامة مجلس علمائي.